كان عادل ماشي على رصيف الشارع وهو رايح شغله، وفجأة شاف قطة صغيرة قاعدة على جنب الطريق بتبص عليه بعينين حزينة، واضح إنها جعانة. فتح عادل شنطته وطلع منها الساندويتش اللي كان مجهزه للفطار، وحطه قدام القطة، وهي بدأت تاكل بسرعة والفرحة باينة عليها. وهو راجع من الشغل في نفس اليوم لقى نفس القطة مستنياه ومعاها وردة صغيرة ماسكاها في فمها وخدها. ساعتها عادل حس إن فعل الخير مهما كان بسيط بيرجع لصاحبه بطريقة أجمل مما يتخيل.